العالم الحسين بن سينا. الجزء الثالث. برع الشاب العبقري الحسين بن سينا في مهنة الطب، وكان المرضى يأتون إلى مشفاه الذي افتتحه في بخارى من كل صوب، وتناقل الناس فيما بينهم أخبار ابن سينا. إنه طبيب ماهر رغم صغر سنه، إلا أنني لم أرى مثله. أخلاقه ممتازة وإخلاصه عجيب. كريم جدا، لا يأخذ أموالا من الفقير، ويعالجه كما لو أن هذا المريض يعطيه آلاف الدنانير. ووصلت سمعته كطبيب إلى كل مكان داخل وخارج بخارى، حتى إنها وصلت إلى قصر السلطان نوح الساماني نفسه، القصر الذي كانت تحدث فيه أمور خطيرة. ففي هذا القصر وفي غرفة السلطان نوح بن منصور الساماني حدث أمر سيحقق لابن سينا ما لم يكن يخطط له أبدا. هل انتهى الأطباء من الفحص؟ لقد أوشكوا يا سيدي منصور، ولكنهم يرفضون دخول أي أحد الآن. ماذا تعني؟ أنا منصور بن نوح ابن السلطان، ويحق لي أن أدخل في أي وقت إلى غرفة والدي. عذرا يا سيدي، هذه أوامر الأطباء. ألست أنا من استدعاهم؟ حسنا، ربما كانوا على صواب، هم أدرى بما يفعلون. لا تحتاج أن أحذرك أيها الحارس، لا أريد لمخلوق أن يعرف بمرض السلطان، أفهمت؟ بالطبع يا مولاي، بالطبع. الحالة خطيرة بالفعل. حاولنا كثيرا أن نعرف سبب المرض، ولكن لا فائدة. وهل سنقف عاجزين هكذا؟ لابد من حل. نحن أمهر الأطباء في بخارى. أسمعكم بوضوح، ويزيدني ما تقولونه ألما على ألمي. نحن نحاول يا مولاي أن نصف لك دواء، أو على الأقل مستحضرا يخفف ما تشعر به من آلام. لا شيء مما قدمتموه لي يفيدني، الألم يعتصرني. ابحثوا لي عن حل فورا. سيدي كبير الأطباء، هناك اقتراح ربما ساعدنا على حل هذه المشكلة. أسرع، قل، أي حل؟ هل سمعت عن ابن سينا؟ ابن سينا؟ نعم، ذلك الشاب، ولكنه ما زال صغير السن، وخبرته في الطب محدودة. ما سمعته هو أنه رغم صغر سنه إلا أنه ماهر للغاية. أيكون أفضل منا ونحن كبار الأطباء في بخارى ولنا خبرة واسعة في الطب؟ أرى أنه من الضروري في حالتنا هذه أن نلجأ لمن نرى فيه أي إجادة، وإلا... لا تكمل. حسنا، فليأتي ابن سينا ولنرى ما يستطيع هذا الشاب فعله، ولو أنني لا أضمن أن هذا الأمر سيروق للأمير منصور بن نوح. هذا هو الأمر يا صديقي. حسنا، سأرى ما يمكنني فعله، ولكن أولا هناك بعض المرضى هنا في حاجة إلى أن أراهم. إنهم ينتظرون منذ فترة. أقول لك السلطان، فتقول لي المرضى من عامة الناس. وهل يفرق المرض بين غني وفقير، أو بين سلطان ورعية؟ واجب الطبيب أن يساعد من يلجأ إليه دون أن يفكر في أهميته أو منصبه. كل البشر مهمون بالنسبة إليه، وأرواحهم غالية، وسلامتهم مسؤولية. كما تشاء يا ابن سينا. يمكنك الذهاب إلى القصر الآن، وسألحق بك عندما أنتهي. لن أوصيك مجددا، ليبقى الأمر سرا بيننا. اطمئن. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مما تشكو أميرتنا الصغيرة. مولاي ولي العهد، ما الأمر؟
هناك رجل يريد دخول القصر يا مولاي. رجل؟ ماذا تعني برجل؟ وهل نستقبل في القصر رجالا من عامة الشعب؟ يقول إنه طبيب. طبيب؟ وماذا يريد؟ لعله يريد أن يتقدم ليصبح واحدا من أطباء القصر. أطباء القصر الذين يعجزون عن مداواة السلطان. الغريب أنه صغير جدا يا مولاي. أمر غريب. أتمنى ألا يكون ما أفكر فيه حقيقيا. مرهم بإدخاله واستدعي الأطباء الموجودين هنا فورا. أمر مولاي. حذرتهم من إفشاء أمر مرض السلطان، ولكن يبدو أن الخبر قد تسرب بالفعل. هل أرسلت في طلبنا يا مولاي منصور؟ نعم، بلغني أن طبيبا شابا بالخارج يريد الدخول إلى القصر. ترى ما الذي يريده طبيب شاب من قصر السلطان؟ وما الذي يدفعه للقدوم إلا أمر واحد. ما هو يا مولاي؟ أن يكون قد علم بمرض السلطان وأتى راغبا في الشهرة. أخبرتك أن ولي العهد سيغضب من تصرف كهذا. الأمر كما توقعت إذن. ولكنه طبيب ماهر يا مولاي، إنه ابن سينا، لابد أنك سمعت به من قبل. ربما ذكر أمامي الاسم مرة أو مرتين، ولكن هذا ليس مبررا ليعرف بمرض السلطان. الطبيب ابن سينا يا مولاي. أهو أنت إذن؟ نعم أنا. لولا أن هؤلاء الأطباء قد فشلوا في علاج والدي السلطان، ولولا أنهم أخبروني بمهارتك، لكان لي معك شأن آخر. هل تستطيع شفاء السلطان؟ الله وحده من يشفي أيها الأمير. حسنا، أدعو الله أن يشفي السلطان على يدك، وإلا... هلا أوصلتموني إلى حيث يوجد السلطان؟ تفضل معنا، تفضل. انتظر. لا أريد أن يتسرب الخبر إلى خارج القصر. لو علم شخص آخر فسأتهمك أنت. أفهمت؟ أنا طبيب أيها الأمير، ومن واجباتي حفظ أسرار المرضى الذين أعالجهم أيا كانت مناصبهم، كما أنني أجيد حفظ الأسرار بما في ذلك سرك أنت. أي سر؟ ربما كنت قلقا بالفعل على والدك وتتمنى له الشفاء، ولكنك أيضا كولي للعهد ترى في مرضه فرصة لتتولى أنت الحكم، وهذا ما يدفعك للتصرف بهذه العصبية. كيف تجرؤ؟ أنا فقط أطمئنك بأنني لست واشيا ولا مفشيا للأسرار، وأنني أيضا بارع في التشخيص. أستأذنك الآن للذهاب. يبدو أنه بارع حقا. قام ابن سينا بالكشف الطبي للسلطان نوح الساماني، ووصف له مجموعة من الأعشاب والأدوية. وبعد فترة من العلاج عادت للسلطان صحته واسترد عافيته، وقرر أن يكافئ هذا الشاب بما يستحق. كم أنت بارع يا ابن سينا. شكرا لك يا مولاي. اسأل ما شئت وسأجزل لك العطاء. عفوا يا مولاي، وماذا أتمنى أكثر من أن يكتب الله لمريض الشفاء على يديه. الحمد لله. أتدري، لقد سألت عنك كثيرا
وقد علمت أنك محب للعلم وللقراءة. هذا صحيح يا مولاي. حسنا، لقد عرفت بماذا سأكافئك. تعال معي. أتعرف ماذا يوجد خلف هذا الباب يا ابن سينا؟ ومن أين لي أن أعرف يا مولاي؟ لم أزر القصر من قبل، وعندما جئت كنت أزور غرفتك فقط لمتابعة مرضك يا مولاي. حسنا، أعتقد أنك ستجد وراء هذا الباب ما يعجبك. افتح الباب أيها الحارس. يا الله، ما كل هذه الكتب؟ إنها دار الكتب يا ابن سينا. أنا محب للعلم والعلماء، وأرى أنك تستحق أن تكون كل هذه الكتب تحت أمرك. متى يجيء ابن سينا فاسمحوا له بالدخول، وعاملوه كأنه ابن من أبنائه. هذا شرف عظيم يا مولاي. لكنك تستحقه يا ابن سينا. حمدا لله على سلامتك يا والدي. شكرا يا منصور، وشكرا لأنك أحضرت لي هذا الطبيب الشاب البارع. إنه فخر لبخارى كلها. شكرا يا ابن سينا لعلاج والدي ولحفظ سري ولتنبيهي للخطأ الذي كدت أرتكبه. شكرا لكم أنتم لكرمكم البالغ. هذا يوم من أسعد أيام حياتي. كان هذا هو الكنز الحقيقي لابن سينا، كنز لطالما بحث عنه بجد واجتهاد، كنز المعرفة.